ألسنا أحق بقلب سعيد؟ أما آن للروح أن تستعيد عهدا جديد. فما السير في الخير إلا اختيار، وما الخوض في الشر إلا خيار. إليك القرار، لا لن يغير حالنا إن لم نغير أنفسنا. أسوة في كوننا والله قدرها. كن أنت أول من يقيم في نفسه عيشا قويم. تهدى الصراط المستقيم، بادر وغيرها. فخواطرنا تلهمنا ولإحسان ترشدنا. ميزنا الله بأن لنا عقلا يتفكر.